عمو انت وين تبات؟ وين تبات؟ بالشارع. ليش تبات بالشارع عمو؟ ما عندي. زين انت اهل ما عندك؟ ما ادري، شالوا ما ادري ضربوا. لقيت نايم بالبطانيه. اهلك شالوا؟ ايه. انت وين بيتكم عمو؟ كانوا ينامون بهالفندق. يا فندق؟ هذه. فندق الكاظمية. زين امك ما تدور عليك؟ لا. ليش؟ هي طردتني. ليش نايم هنا حجي؟ اما على على باب الله. على باب الله؟ ايه. بيتك وين؟ ما ادري. ما عندك بيت؟ لا. ما متزوج؟ لا. ما عندك، يعني لا متزوج ولا عندك بيت؟ لا. زين اهلك، ولد عمك، ولد خالك؟ ها؟ كل من محتار بنفسه. كل من محتار بنفسه. إيه. ايش عجب ما فكرت تتزوج انت هيك عمر؟ ما تزوجت هاي. ما تزوجت؟ زين شلون شد اشوف نومتك هنا؟ والله بعد يعني مضطر تسوي. ها؟ مضطر. مضطر؟ مضطر يعني. مضطر؟ اي. زين مالك راتب من الدولة؟ لا. ايش عجب؟ ما ايش عجب ما سوى لك راتب الدولة؟ ما رحت قلت لهم انا محتاج فد شيء. رحت مال رعاية، مال رعاية ما اعطوني. مال رعاية الاجتماعية. اي. ايش عجب ما اعطوك اياها؟ ما ادري والله. ها؟ قمت اراجع بيهم شنو، مللت شوي. مللوك؟ اي. زين هسه شلون راح تضل يعني هاي وضعيتك؟ هاي هسه والله كريم. يعني تقول الله كريم؟ اي. زين انت الساعة بيش هنا تجي تنام؟ هاي بال10 شي. بال10 بالليل؟ اي 9. كمل شغلك هنا. اي. زين هذا شغلك بالعربانة ما يكفيك انه هاي نومتك بالشارع تروح تأجر فندق؟ لا لا. ها؟ لا ماكو شغل بيها يعني اجيب وطلع ما يشتكي. زين اهلك هنا من هاي المنطقة؟ لا لا. هاد وين؟ انا اصل بصرة. من البصرة؟ اصل يعني اصل اصلك بصرة؟ إيه.